أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحصة اللي قمت بها مع التلاميذ ديالي يوم الأحد مساء. بالنسبة لهاد الحصة هادي خدمتها معاهم بالضبط لأنهم عندهم دي زيكسبوزي باش يشرحوا للأصدقاء ديالهم لا بارتي دي زيكواسيون اي دي زينيكواسيون. بالنسبة للتلاميذ اللي كنخدم معاهم في هذا الفيديو هما مجموعة من التلاميذ اللي عندي في دو كلاس ديال ترون كومان تكنيك اللي كيبان عليهم بأنهم تيقوموا بمجهود وباغيين يقراو. يعني اختاريت من بين جوج ديال الاقسام تقريبا 9 ولا 8 ديال التلاميذ اللي بان ليا فيهم الرغبه يعني باش يفهموا الرياضيات، يعني اللي قمت معاهم انا كذلك بهذا المجهود. وسمينا هذا التشالنج اللي هو تشالنج 20 سور 20. وكنا بدينا قبل الدوره الاولى، يعني في الاول كنت بديت بثلاثه ديال التلاميذ اللي وحده فيهم حققت 20 سور 20. من في الفرد الاول اللي غادي يكون في سيمستر 2، يعني كذلك ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه كاع يجيبوا لنا 20 سور 20 من هذا الجروب اللي بديت نخدم معاه. بالنسبه اللي بغاو يشاركوا معنا في مثل هذه الحصص، في الاخر ديال الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش غادي تكون الطريقه. متفقين؟ يلا ونبداو على بركه الله. يلا نبداو. عندنا في لا بروميير كيسيون. La première question, résoudre dans l'ensemble R l'équation de sinus de x moins racine de 3 égale à 0. Donc on peut écrire qu'on a de sinus de x moins racine 3 c'est égal à 0. Sinus de x, il y a moins racine 3 من الجي هنا تولي راسين 3 ولا كانت عندي فوا تولي سور 2. اون فوا كنلقى هاد لو نومبر هذا كنمشي لو طابلو ديالي كنشوف راسين 3 سور 2 فين كاينه، لكن خصني نشوف السينوس لانني خدام في السينوس. خصني نمشي نشوف سينوس راسين 3 سور 2 ها هي، يعني هي سينوس دو بي سور 3. سينوس يعني فاطمه نكتب هادي شنو نكتب؟ سينوس دو اكس سي سينوس دو بي سور 3. وفي حالة شفتو نتوما لو كور يعني اللي درت انا في الحصه السابقه، يعني دائما ملي كنكون خدام يعني في شي ايكواسيون ديال السينوس خصك تعرف بان الحلول، يعني مثلا عطاتك انا السينوس دو اكس اللي هي السينوس ديال الفا، ملي كنلقى مثلا على هذا الشكل شنو هما الحلول ديال هاد ليكواسيون؟ هو الفا بلس دو كابي مع كا سي ابارتي ا لونسومبل زد. Pour la deuxième solution, c'est x, c'est pi moins alpha, plus de kp. Avec k partir à l'ensemble z. مزيان. يلا بالنسبة ليا دابا شنو هي الفا؟ عندنا الفا، on a alpha, c'est combien? C'est pi sur 3. Donc l'ensemble des solutions, شنو غتكون؟ L'ensemble des solutions de cette équation، يعني نبداو أول حاجة، يعني une fois ملي كنلقى لي solution عندنا سي الفا بلس دو كابي، عندنا الفا سي بي سور 3. دونك سي بي سور 3 بلس دو كابي، يعني هذا هو الحل الاول. كا بارتي لونسومبل زد. وغادي ندير دابا الحل الثاني، يعني ملي كندير الحل الثاني خصني ندير بيناتهم، خصني ندير لونيون. بوغ لا دوزيام سوليسيون سي بي موان بي سور 3. علاش؟ لان الفا سي بي سور 3 لا تعطينا شحال؟ سي دو بي سور 3. Donc la deuxième solution c'est 2pi sur 3 plus 2kpi avec k partie à l'ensemble z. هذه la solution. نسول نشوف واش كلشي فهم. يلا اكتيفي لي ميو. فونا بين نبيل فهمتي خلاص هادشي؟ وي فاستاذ فهمتو. بالنسبه لإلياس، مزيان استاذ. يلا مزيان. ندى استاذ فهمت. صافي مزيان. يلا نكملو. De la deuxième question, résoudre dans moins pi pi. مابقاش dans l'ensemble R. ملي كتكون moins pi pi خصنا نخرج شنو هي داك الكا. متفقين؟ وعاد représenter les solutions sur le cercle trigonométrique. غادي نبداو باول حاجه، خصنا نلقى لي سوليسيون dans l'ensemble R، وعاد من بعد كنمر باش نلقى لي سوليسيون dans moins pi pi. يلا نبداو. de sinus de 2x moins racine 3 c'est égal à 0. خصني دائما نخلي السينوس هنايا وعندنا الاعداد نحولهم ليه. شنو تولي؟ سي سينوس دو 2x سي ايغال ا راسين 3 سور 2. بنفس الطريقه غادي نمشي لو طابلو وغادي نقلب على راسين 3 سور 2 اللي هي النتيجه هذه سي الكوسينوس دو بي سور 3. دونك سينوس دو 2x سي سينوس دو بي سور 3. مزيان. شنو قلنا في الحاله ملي كتكون عندي السينوس؟ يعني شنو هما لي سوليسيون اللي تيكونوا اللي هي اكس، ولكن خصها تكون سينوس دو اكس ايغال سينوس ديال الفا. خصها تكون هادي، يعني عاد تيكونوا هاد لي سوليسيون هي اكس
c'est alpha plus 2k pi, et pi moins alpha plus 2k pi. Avec k appartient à l'ensemble z. مزيان. بما ان عندي هنايا 2 x، يعني فاطمه نكتب x نكتب 2 x، يعني متيقن بان 2 x راه هي بي سور 3. يعني خصها تكون عندكم مفهوم، يعني ملي نقول لك السينوس ديال شي حاجه عندي لداخل كتساوي سينوس ديال y، دونك x سي ايغال ا y بلس 2 k بي، ولا تكون x سي ايغال، يعني هادشي اللي لداخل. شنو ما كان لداخل المهم هنايا في حالة كانت عندنا كرونت اكس، يعني نكتب كرونت اكس وهنا كرونت اكس سي ايغال ا y، وبالنسبه للثانيه سي بي موان y بلس 2 k بي. شنو ما كان لداخل هنايا يعني هو اللي كيساوي هاد الزاويه زائد 2 k بي، وفي الحاله الثانيه كندير بي ناقص هاد الزاويه اللي عندي هنايا اللي عندنا في هاد الحاله اللي هي الفا. خصكم تفهموا نتوما هاد القضيه. يلا نكملوا. دونك شنو غادي نقولوا بلي شنو هما لي سوليسيون؟ سي 2x c'est égal à pi sur 3 plus 2k pi, avec k appartient à l'ensemble z. Et pour la deuxième solution, c'est 2x égale à pi moins pi sur 3 plus 2k pi avec k appartient à l'ensemble z. ونحيدو هذه قلنا في الأول بأن pi moins pi sur 3 c'est 2pi sur 3. خرجنا في الأول سي 2pi sur 3. مزيان. دابا خصنا نخلي انا غير اكس، حيت لا سوليسيون كتكون هي اكس ماشي هي 2 اكس. يعني كيفاش نخلي اكس؟ غادي نديفيزي بار 2، ملي نديفيزي بار 2 نديفيزي هادي وخصني نديفيزي حتى هادي، حيت الغلط اللي غادي ديرو نتوما هاد 2 سي بي سور 6 ولا كتخليو بلس 2 كا بي، حيت ملي تقسم هنا سور 2 خصك تقسم حتى هادي سور 2 وتقسم هادي سور 2. هادي اللي تركزوا عليها مزيان، اللي ما قسمش هادي على جوج غادي يمشي له هاد السؤال كامل. دونك سي اكس سي بي sur 6 plus k pi. 2 تمشي مع 2 ولا تكون 3 fois 2 c'est 6 avec k appartient à l'ensemble z. مزيان. pour la deuxième solution c'est غادي تجي هاد 2 لهنايا، شنو تولي؟ تمشي 2 مع 2 تبقى سي بي سور 3 plus k pi، حيت هادي خصنا نقسمها على جوج ولا نقسم كلشي على جوج. سي k pi avec k appartient à l'ensemble z. مزيان. دابا لقيت شنو هما لي زيكس ديالي، خصني دابا نلقاهم سور لانترفال موان بي بي. لاحظ معايا كيفاش سور لانترفال موان بي بي. لاحظ معايا مزيان. غادي ناخذ بعدا لا بروميير سوليسيون، كنبداو وحده بوحده. انا في الاولى نبدا بهادي هي الاولى وغادي ندوز لهادي، وهادي هي الثانيه. غادي نبدا بالاولى ندير الان. شنو غادي نقول؟ عندنا سور لانترفال موان بي بي، يعني اكس كاينه في هاد لانترفال. بما ان اكس راه كاينه في هاد لانترفال، هنا كتشوفوا سي ان انترفال فيرم، يعني اللي درت او ايغال هنا وهنا، اللي تكون سي اونتر موان بي اي بي. يعني دائما هادو اللي تكون عندنا هنا هما اللي كنحطوهم في لي بور. متفقين؟ وشنو هي اكس في الحاله الاولى؟ سي بي سور 6 plus k pi. نجي نكتبوها بنفس الطريقة compris entre moins pi et pi. دابا الهدف ديالي هنا من هادشي في الأخير هو نلقى شنو هي ك بواسطة لونكادرومون اللي كنا كنديرو في الدرس السابق، اللي تكون سي k pi compris entre pi moins pi sur 6 et moins pi sur 6. نجيو لهنايا دونك k pi c'est compris entre moins pi sur 6 c'est combien? C'est moins 7. Je pense que moins 7 pi sur 6 يعني ملي نضرب هنا في 6 يعني كذلك نقسم على 6 تولي moins 6 pi moins pi c'est moins 7 pi. Et pour l'autre c'est 6 pi moins pi c'est 5 pi sur 6. يعني باش نخلي غير ك في الوسط شنو ندير؟ donc on va diviser par pi. يعني نقسم هنا على pi ونقسم هنا على pi، وهنايا تمشي البي مع البي، وهنايا كذلك وهنا كذلك، كتبقى ك كومبري اونتر موان 7 سور 6 اي 5 سور 6. دابا هنا خصها تدخل لا كالكول. الا نجيب الكالكول تسناو نشوفوا الكالكول شحال تعطينا. هذا بالنسبه للاولى باينه تكون ما بين تقريبا ناقص 1 فاصله و 0 فاصله. المهم باش نعطيكم بالدقه، المهم تعرف شنو كاين موان 7
sur 6, c'est moins 1, تقريبا c'est moins 1,16. K et 5 sur 6 c'est 0,8. يعني خصني نلقى شنو هي هاد الكا. يعني باش تعرفوا كيفاش نلقى الكا، باش نسهل عليكم، يعني مباشره من هنا راه بامكاننا نعرف كا اللي هي موان اي زيرو. يعني باش تعرفوني كيفاش لقيت هاد موان اي زيرو، شنو غديروا نتوما؟ يعني دير واحد لا دروات بحال هكا، تحطوا 0 1 2 وهنايا موان 1 وهنايا موان 2 ياك. وغادي نشوف 0.8 فين كاينه. بالنسبه ل 0.8 تقريبا تكون هنا ياك، 0.8 موان 1,1 تقريبا تكون هنا. وغادي نشوف شنو هما لي نومبر اللي كاين ما بين جوج ديال النقاط اللي هما موان اي زيرو. ها هما صافي، حنا لقيناهم. شنو نديرو؟ نكتبوهم هنايا لان هنا غادي نحتاجوهم من بعد. ك هادي في الحاله الاولى، هادي في لا سوليسيون الاولى. ديما ركز مزيان، حتى فوات الا درتيها في الثانيه غتغلط. دونك ك سي كومبيان؟ سي موان 0. هادي في ليكواسيون الاولى. دابا ندوزو ليكواسيون الثانيه وبنفس الطريقه. غنخدم بلا دوزيام سوليسيون. في الاول درت لا بروميير سوليسيون، دابا لا دوزيام سوليسيون. شنو عندنا؟ اكس كذلك راه كومبري اونتر موان بي بي، يعني بالنسبه للانترفال ما تبدلش، ولكن لا سوليسيون اللي تبدلات. يعني في الاول خدمت بهاد لا سوليسيون ولقيت شنو هي الكا. دابا نخدم بهاد لا سوليسيون وخصني نلقى شنو هي الكا. متفقين؟ يلا نكملو. سي بي سور 3 بلس كا بي كومبري اونتر موان بي اي بي. دابا نختار شي واحد فيكم باش يدير لي الانكادرومون. ونشوفوا خوله. يلا خوله، كتسمعيني مزيان؟ نعم. يلا كنسمع. يلا لونكادرومون خوله. غادي نديرو كابي كابي كومبري بي موان موان بي سور 3 برافو. pour l'autre côté et moins pi sur 3. bravo. donc كابي كومبري entre Moins 5 pi sur 3. لا لا خوله ركزي شويه. Moins 5 pi sur 3. ورجع لها خوله. Là, moins 2 pi. شوف هادي راه طروه بحال باش ما تقولي لي راني ما شفتهاش. انا بغيت نوحد المقام بالطروه. شنو ندير فوا 3 سور 3. دونك شنو تعطينا؟ سي موان 3 بي موان بي كومبيان؟ موان 3 بي موان بي. Moins 4 pi. يلا بور لوتر كوتي بدماغك ديري فوا 3 سور 3 كومبيان؟ سي 3 بي موان بي سي كومبيان؟ 2 pi. 2 بي سور 3. برافو. بغينا نخليو غير شنو هي الكا. شنو تكون الكا؟ دونك كا كومبري اونتر نقسمو على pi. اللي تبقى لينا سي Moins 4 pi 2 sur 3. دونك موان 4 سور 3 اللي تبقى. بور لوتر كوتي سي 2 sur 3. 2 سور 3. جي نحسبوها لي نشوفو شحال تعطينا خوله. سي موان 1,33. لوتر كوتي جو بونس كو تقريبا هي 0.7 تقريبا. يلا تعطيني دابا الكا شنو هي خوله. ندير لا دروات ولا يمكن لك تخرجيها غير هكا؟ لا نديروها في الهضره. نديروها في لا دروات. يلا وليت وصلت ليا تحيد انت لا دروات. 0 1 2 وهنايا موان 1 اي موان 2. يعني شنو غادي ندير؟ نقلب على موان 1,33 ما بين moins 2 moins 1. برافو. يعني تكون هنايا. وبالنسبه ل 0,6 فين تكون؟ هنايا ياك. لي نومبر اللي كاين ما بين هاد لي بوين. شنو هما الاعداد اللي كاينين عندك ما بين هاد لي بوين هادو؟ يعني هادو اللي درناهم، شنو هما هاد الاعداد اللي كاينين بيناتهم؟ نديرو 0.5. لا، يعني شنو هما الاعداد الصحيحه اللي ما فيهمش الفاصله اللي كاينين ما بين جوج هاد النقط، هاد النقطه وهاد النقطه؟ باينين خوله. ها لا مبينيش. رجع لا. هما موان 0 هما اللي كاين ما بين هاد البوين وهاد البوين ولا؟ صراحة جاني نعرف. يلا خوله سيري تناسي. دونك سي موان 0. دونك سي موان 0. يلا نكملو.
شنو دابا لقينا كا بالنسبه لا بروميير سوليسيون سي موان 1 0. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نغومبلاسيها يعني في لا بروميير سوليسيون. شنو غادي تكون لا بروميير سوليسيون؟ بعدا ندير هنا لونسومبل دي سوليسيون نشوفوا معايا كيفاش هكا. بور لا بروميير سوليسيون ها هي ال1 عندنا كا شحال كتساوي مره 0 ومره موان 1. غادي نعوض في الاول بالزيرو اللي تكون سي بي سور 6 بلس 0 فوا بي اللي شحال تساوي اللي هي بي سور 6. يعني لا سوليسيون الاولى هي بي سور 6 غادي نحطها هنا. يعني بغيت باش نرتبهم في الاخير من الصغير للكبير عليها حتى تكون وحده بوحديتها. وغادي نمشي دابا ساليت من هذه يعني ان فوا نسالي نضرب عليها بالقلم ولا بشي حاجه نرد الفرق. يعني ساليت من الزيرو نمشي نشوف دابا نشوفوا الموان 1 وندير كذلك في لا بروميير سوليسيون تكون سي بي سور 6 موان بي لان كا اللي هي موان 1 فوا بي سي موان بي. دونك شحال تعطينا سي بي سور 6 موان بي سي موان 5 بي سور 6. خصنا نوحدو المقام. وانا لقيت لا دوزيام سوليسيون سي موان 5 بي سور 6 غادي نحطها هنا. دابا ساليت من ليكواسيون الاولى ندوزو ليكواسيون الثانيه وكذلك غادي نكملو مع اللي بديت مع اكرام. يلا نكمل مع الثاني اكرام. سوا ما كنعوضوهم يلا حتى زيرو كذلك وموان غادي زيرو. نمشيو شوف ان فوا كنسالي شي وحده نضرب عليها باش ما غاديش تخلط ليا. يعني ساليت منها دابا ندوز لا دوزيام سوليسيون ندوز لهادي. يلا بنفس الطريقه اكرام قول لي شنو ندير اكس ايكال ا Sur 3 plus 0 fois بلس 0 دونك سي pi sur 3. برافو. وشنو ندير بي سور 3 تا هو نحطو هنا صافي ندوز دابا لاخر بوين يعني نسالي من الزيرو نضرب. يلا شنو ندير سي بي سور 3 هي شنو نكتب Moins pi. سي كومبيان Moins 2 pi. موان دو بي. برافو موان دو بي سور 3. حنا لقينا دابا لي سوليسيون. دابا خصنا نرتبهم. عندنا موان 5 بي سور 6 اي موان 2 سور 3. كنظن بان الصغيره سي موان 5 بي سور 6 وراها موان 2 بي سور 3 وراها بي سور 6 وراها بي سور 3. يعني على ما كنظن يعني هادو هما لي سوليسيون. ونفتح النقاش ليكم. يلا شنو بالكم في هاد ليكواسيون كلشي فاهمها؟ يلا نكملو. أستاذ وي كنت درت أنا 2x إيكال بي سور باش لقينا 2x إيكال بي سور 3 وأنا نقول حيت عندنا مجموعة ديال بي وأنا نزيد عليها دورة زعما لا لا بليس 2 بي لا وقلت عاوتاني أو 2x إيكال بي سور 3 موان 2 بي. لا شنو كنت من بعد كنت نهضر شوف واش كلشي بدا فهم. هي سول بعدا واحد بواحد لان هاد البارتي جد مهمه بالنسبه للاكرام فهمتي. فهمت. يلا ندوز الياس فهمتي. انا غادي نشرح قلت لي نشرح فهمت أستاذ خايف من ديك ليكواسيون. ايوا حنا نوصلوا لزينيكواسيون ان شاء الله ويكون خير. غير بشويه عليك وان شاء الله غادي تفهم. ولا عاود شي جوج ولا ثلاثه ولا 10 كاع يعني بوحديتك. ولا شوف شي واحد صاحبك بحال دابا نبيل غادي يجي تبقى تشرح له بشويه ان فوا يقول لك فهمت صافي سير على بركه الله راك تفهم القسم كامل. صافي غادي نشوفوا نبيل مفهوم أستاذ. مفهوم. ندوزو الاميمه. مفهومة. فهمتي يا اميمه ياك؟ سي مفهوم. هي انت عندك لي زانيكواسيون واش داير راسك مزيان. قول ضياء أستاذ مفهوم. مزيان. خولة وفقي معنا الله يرضي عليك فقي. نشوفوا ندى أستاذ فهمت. مزيان برافو. ونشوفوا انوار يلا انوار فهمت مزيان برافو. يلا ندوزو دابا لي زينيكواسيون. يلا نشوفوا لي زينيكواسيون. وعندنا قال لك من موان بي جوسكا بي. خصنا نفهموا بعدا شنو الانطلاقه. قال لك من موان بي حنا عارفين موان بي فين كاينه. من موان بي تل بي. يعني مثلا درت لكم هاد لا دروات قلت لكم انا ننطلق من موان بي يعني حتى البي ضربت واحد لا ديستونس ديال 2 بي حيت من موان بي تل 0
راه هي كاينه بي، وعندنا من زيرو حتى بي راه كاينه بي، يعني نضرب الدوره. يعني ملي غادي نضرب من موان بي حتى بي راه كاينه واحد الدوره هنا، يعني الانطلاقه تكون من هنا ونبقى غادي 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 غادي، يعني باش تفهموا كيفاش نوصل للبي. يعني هذا هو الانترفال اللي خدام فيه من موان بي حتى لبي. دو الكوسينوس دو اكس موان راسين 3 سي انفيرور ايكال ا زيرو. مزيان، قلنا اول حاجه خصنا نخليو الكوسينوس هنا وعندنا لي نومبر غنديهم للجهه الاخرى. دونك سي كوسينوس دو اكس انفيرور ايكال ا راسين دو 3 سور 2. مزيان، بالنسبه لراسين دو 3 سور 2 خصنا نوضعها هنايا. يعني فين كاين راسين دو 3 سور 2 اللي باش نعرفها اكزاكتومون فين كاينه، كي اما نحسبها يعني في حالة حسبت راسين دو 3 سور شحال هي تقريبا، نحسبوها راسين دو 3 سور 2 اللي هي تقريبا 0 تقريبا 0.86، يعني تقريبا تكون هنا. هذه هي البوان راسين دو 3 سور 2. مزيان، بالنسبه لراسين دو 3 سور 2 اللي في الكوسينوس حيت خدامنا في الكوس، هي راسين دو 3 سور 2 هي الكوسينوس دو بي سور 6. يعني شنو هو لابسيس، شنو هو لابسيس كورفيلين دو سو بوان، يعني شنو هي لونغ اللي كتعطينا في الكوسينوس ديالها هي راسين دو 3 سور 2 سي بي سور 6. مزيان، وغادي نكمل هاد الهضره بما انني بديتو غادي نكملو باش نعرف شنو هو الكوسينوس اللي كذلك كيعطينا سي راسين دو 3 سور 2. يعني كاين جوج ديال لي بوين اللي كيعطيونا راسين دو 3 سور 2 اللي هي موان بي سور 6 اي بي سور 6. شوف واش هنا كلشي فاهم باش ما نزيدش بزاف. حتى هنا كلشي فاهم. صافي يلا نكملو. شنو قلت لكم هنايا، ملي عندنا الكوسينوس عندنا انفيرور ايكال ا راسين دو 3 سور 2، وهذا هو لاكس ديال الكوسينوس. ملي كنقول لك انا الكوسينوس صغر من راسين دو 3 سور 2، يعني اللي هي الجهه كامله، الجهه كامله اللي هي صغر من راسين دو 3 سور 2. وكذلك بامكاني ندخل هاد راسين دو 3 سور 2 لانها شنو عندنا او ايكال. حتى خاصكم تكونوا فاهمين. يعني ملي نقول لك الكوسينوس صغر من راسين دو 3 سور 2 غادي ناخذ اللي على اليسار، ولا كنت قلت لك انا سيبيريور غادي تاخذ غير الطريف اللي كاين صغير هنا اللين. واضحه؟ خاصها تكون واضحه. نزيدو نبدل اللون. شنو قلنا دابا؟ غادي نشوف يعني اول حاجه منين عندي انطلاقه من موان بي. هاهي شوف انطلاقه هنا ديال البوان انيسيال وديال البوان فينال. ندير انطلاقه من موان بي، فين كاينه موان بي؟ ها هي موان بي. من موان بي قالك حتى بي، يعني خصك تضرب دوره، يعني هذه هي الدوره كامله ديالنا. يعني كان بامكاننا نقولنا في التمرين من موان بي مثلا حتى من موان بي حتى زيرو، يعني تكون غير نص دوره. فهمتوني؟ يعني على حساب شنو نحط لك انا في السؤال، واش موان بي حتى بي ولا موان بي حتى 3 بي ولا موان بي حتى زيرو، على حساب. دابا عرفنا من موان بي حتى بي خصنا نضرب دوره، وعندنا اي سوليسيون كنلقى غادي نكتبو. يعني ملي كناخد انا عندنا اي بوان، حيت قلنا غادي نبداو من هنا. شوف معايا ملي قلت غادي نبدا من هنا وانا غادي، يعني اي بوان خديتها من هنا ملي كندير لا بروجيكسيون باش نلقى شنو هي الكوسينوس ديالك كتبان ليا، يعني كاينه في هذا الخط اللي رسمته لكم. يعني مزيان، هاي شوف واحد معايا، يعني اي بوان خديتها وراه كاينه انطلاقه من هنا، راني غادي في الطريق، راني شاد الطريق هنا. شوف معايا هنا اي بوان خديتها هاد لو سيركل ملي كندير لا بروجيكسيون باش نلقى شنو هو الكوسينوس ديالها كنلقاها بالكولور هذا اللي رسمته لكم. مزيان، انا غادي وراه انطلاقه منين كانت من موان بي. موان بي راه لقيتو سوليسيون حيت لا بروجيكسيون ديال موان بي كاينه في هاد اللون. مزيان، غادي نزيد مزيان مزيان مزيان. موان بي سور 6 ملي كندير لا بروجيكسيون شنو كتلقى؟ اللي هي غاسين دو 3 سور 2. مزيان، حيت كاين لك هنا او ايكال، ولكن اون فوا ملي كنتخطى هاد موان بي سور 6 يعني اي بوان كندير لها لا بروجيكسيون كنلقاها ما كايناش في اللون. يعني مثلا خديت هاد البوان ملي ندير لها لا بروجيكسيون يعني ما كايناش في هاد لا كولور هادي اللي درت لكم هنا. يعني فين يمكن ليا نحبس؟ فين كاين لي سوليسيون من موان بي حتى موان بي سور 6. مزيان، حتى موان بي سور 6 وغادي نسد. قلنا دابا يعني في هاد الجهه كامله يعني اي بوان كناخدها، اي بوان خديتيها كدير لا بروجيكسيون تلقاها ما كايناش في داك اللون. هاي مثلا خدت هاد البوان
ندير لا بروجيكسيون ما تلقاش في داك اللون. هاد البوان انا كذلك لاني باقي شاد الطريق ديالي خصني نكمل حتى نسالي الدوره لان عندي من موان بي حتى لبي. انا غادي كذلك اي بوان كناخدها، ولكن اين فوا كنجي لبي سور 6 ملي كندير لا بروجيكسيون غادي نلقاها كاينه في اللون، يعني مزيان. غادي نمشي للبي سور 6 غادي نزيد نكمل. دابا باقي ما كملتش الدوره ديالي، يعني اي بوان خديتها هنايا شوف لاحظ معايا كطيح فين، يعني في لا كولور ديالي. ها هنا اي بوان خديتها ها هي تنسالي حتى البي وانا ساليت. ودي لا سوليوشن نشوفو شكون فهم شكون ما فهمش. دابا نبيل هو الاولاني. نبيل مفهوم مزيان. نمشي لضياء. أستاذ مفهوم. برافو. بالنسبه للاكران نفهم أستاذ. مزيان. والياس مزيان. وخولة اتفق معنا شويه. خولة برافو. وندى أستاذ فهمت. وعندنا اميمه أستاذ فهمت. برافو ليكم. يعني بامكانكم تشرحوا هادشي. شنو شحال بقينا الوقت؟ باقي شويه. خصنا دابا ندوزو للطونجون. كيما الطونجون نخليوها حتى الغدا ولا نساليوها دابا؟ خليها تنبدا أستاذ. حتى الغدا. بارك عليكم. تنبدا. يلا بارك عليكم. نتوما راكم عييتو، حسيت بكم عييتو. يلا حتى الغدا ان شاء الله نخدمو في شي وقيته بكري. صافي يلا تصبحوا على خير. تهلاو في راسكم. يلا مع السلامه. شكرا أستاذ. يلا مع السلامه. تصبحوا على خير ان شاء الله. مع السلامه. بالنسبه لطريقه الاشتراك والحصه غادي يكون عندي 10 ديال التلاميذ. في حاله لا كان جروب وعندهم مجموعه من الاسئله ولا عندهم مجموعه من التمارين بامكانهم يتواصلوا معايا قبل باش نخدم معاهم داك التمارين ولا نخدم معاهم داك السؤال ولا نخدم معاهم داك الدرس. نتوما كتعرفوا بان اي حاجه فابور ما كيكونش عليها اقبال عليها. وضعت لكم واحد التمر رمزي باش غير الناس اللي مهتمين هما اللي نخرطوا معنا. الطريقه ديال التواصل غادي تلقاو اللين ديال الواتساب غتلقاوه في لا ديسكريبسيون لتحت. في حال بغيتو تشاركوا الشخص او جروب غادي تصيفطوا لي ان ميساج وان شاء الله غادي نجاوبكم في القريب العاجل. يلا تهلاو في راسكم. مع السلامه. حتى نتلاقاو في فيديو اخر.